Bon، كاينه واحد الحاجة للفلاليس، فلاليس مثال فلوس صغير فقط في يومين هو مشكلي جيعان هذا صحيح، هذا يروح مفابلي ما بغاوش يوكلوا. علاه راه مفابلي؟ parce que خوه ها هو خوه فقس معاه ها هو كالي ها شو différence كي داير. هذا باش نعاونوه نديرو معاه الطلقة التالية تما. هذا راه رايح رايح، هذا شبه يتوكل هذيك فما قدام هذاك الفريخ تاع قرقيرو. حنا نسيو معاه ها نوكلوه غير خبز، غير خبز، غير خبز فيه خير له. هذه ما تدخلش في فمه. نديرو له وحده رقيقة. هاي انا مش كبير، قال كيما هذوك فلاليس كبار قال فلاليس كبار فلاليس كبار ما يغبنوكش. ندير لها كاع كبيرة. هاي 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 كبيرة كاع تفوت. هذا صغير، هذا صغير هذا يغبن، هذا يغبن. شوف امه قدها كبيرة عليه. هذا يروح، هذا صي، هذا مع الطلقة التالية يدخل ال tuyau. Éviter له تاع النفس. Éviter له تاع النفس. خليه يتنفس. مرحوم انا يتحمي بصح الماكلة مبغاش توكله. خير من اللي تخسره، تسيي معاه. خير من اللي يروح، خير من اللي يروح. تسيي معاه. فلوس. شوف امه قده. تاع كوركيرو هذا ماش رافينو يغبر، رافينو غير ايس. بصح دير معاه l'essai التالي. L'essai التالي هو كلا. زيدو شوية. Éviter له تاع النفس. Éviter له تاع دخل جنب. والله ربي. والله ربي. هو. واضح ثم مع اخوه. والله ربي ان شاء الله خير من عند الله. الفولفو جري يعمى ما يبغيش يطلع. هاي couple لازم دار يطلع، ما تسمحش. إذا الفلوس الله غالب، الله يسخر ان شاء الله.